اختاري بنظام غذائك الصحي وجبة غنية بالألياف. هون عنا الخليط المايكوفيجي، الكورديسبس اللي مخلوط فيه الشوفان الرائع بالفوائد. طبعا السكر فيه من قصب السكر الطبيعي، قليل السكر مع الكاكاو، نبتة الكاكاو الرائع بالفوائد. هذا صباحا وجبة تقدري تحكي عنها مشبعة. بنتي كمان بتحب اللايت اللي هي 3 in 1 لايت، جدا رائع، نسكافيه طبيعي، صحة.